ربي ما فيه غير الخير. هما عطاوك ب mise à pied شهر هكذا باش ت profiter تفرج حتى يخرج لك المسلسل من نيفك. ما نعرفكش تكيف هذا. غير قدام الهواريه برك، ها ما تخلينيش. إيه بصح بالك تخاف على صحتك. لا بها المصروف. اسمع، اذا كملت هكذا تخاف من مرتك تولي vraiment راجل تاع دار. مليح الراجل يكون راجل ولا لا خاطر؟ انا ça me dérange pas وين نلقاها؟ انا يا صاحبي نقول لك الصح، راني فرحان من الهواريه لقات خدمتها القديمة. طيبها في الحمام. راني حاير كيف يا خويا الناس تاعنا هذو ما يحبوش يقعدوا في الدار، ما نفهمش علاه. وكان المرا تاعي رايحة كما l'autoroute ومرتك راهي تكيس ناحي في المقطفه من الظهر تاع العجايز، تسمى هذا.